السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هرغي معاكم شويه في حاجات كتير، بما اننا قاعدين في البيت والحظر. فانا قررت اطلع ارغي معاكم كده شويه ازاي نضيع يوم من ضمن الايام الكتير اللي موجوده. طبعا الزهق والولاد ودوشتهم، احنا واقفين في المطبخ طبعا 24 ساعة، كل نص ساعة الولاد بيجوعوا وهكذا. فاحنا كستات لازم نحاول نغير المود بتاعنا. في انواع كتير مننا، في اللي بيحب تروق الشقة. طبعا بقينا قاعدين فترة طويلة فاكيد كلنا روقنا الشقة، اكيد كلنا لقينا ركن مكركب فقمنا روقناه، قمنا عملنا حاجة، غيرنا جددنا وهكذا. فحاجة بقى لينا احنا كشخصية، ايه مشكلة ما نغير المود ان احنا نعمل ماسكات، نعمل نصبغ شعرنا، نغير لون بطرق بسيطة جدا وسهلة ومش مكلفة. زي ما قلت لكم، فايه المشكلة ان احنا نبدأ نعمل ماسكات للوش، ماسكات للشعر، نصبغ. احنا قاعدين فاضيين طول اليوم وخلاص، البيت اتروق وتنظف والولاد طول النهار بتنططوا وانتي في المطبخ. اكيد ما بين المطبخ وما بين القعدة فليكي وقت ان انتي تعملي فيه اللي انتي عايزاه ليكي. هنقول الصبغة غالية والكلام ده كله؟ لا خالص، ما فيش اي تكليف. اول حاجة طبعا انا عشان بس مسلطة الضوء على الصبغة دي، باليت انا بحب استخدمها لان هي حلوة مش مضرة بالشعر، ما بتأثرش يعني فيه. عموما انا بحب اسمه اللون ده، اسمه نوجا متألق. انا دايما بحب البنيات، بحب اللون البندقي، الشوكولاتة، الحاجات دي على حسب كل واحدة وبشرتها. طبعا احنا هنا لو بصينا ورا هنلاقي هو بيدينا اهو كده زي ما انتوا شايفين الاضاءة. مهم. ده لون الشعر اللي هو شعرك، فكل درجة بيديك الدرجة بتاعتها، كل درجة بيديك الدرجة بتاعتها. فانا طبعا من خلال خبرتي الفظيعة في الصبغات، انتي شعرك لو لونه اسود، اللون ده اللي هو مكتوب جنبه بني اسود او بني غامق او بني متوسط، لو اي لون من اللون دول عمره ابدا ما هيديكي الدرجة دي. فطبعا انا بنصح ان احنا اول حاجة هنعملها لشعرنا ان احنا هنجيب علبة، كل واحد على حسب شعره والطول، يعني علبة اكسجين او علبتين. فبجيب انا دايما علبة اكسجين على كيسين بودرة تفتيح اللي هما الصغيرين. علبة الاكسجين دلوقتي ب10 جنيه، لو جبنا 2 ب20. كيس بودرة تفتيح اعتقد الكيس ب5 جنيه، اللي هو اللي لونه موف ده حلو. بضربهم مع بعض، بحطهم على شعري، نبدأ من تحت الاول ونطلع لفوق. بلاش نبدأ من فوق عشان ما يلقطش بسرعة، نبدأ من تحت، من تحت الشعر ونطلع على فوق، وبنسيبه ما بيكملش 10 دقايق والشعر كله، او ربع ساعة على حسب ما انتي هتتابعي نفسك في المراية تلاقي اللون لقط، بيبقى يعني بيفتح قوي. انا المرة دي عملته سبته فتح قوي، اللي هو انا كنت خلاص يعني ايه ناوية البس العباية وانزل ابيع ليمون تحت الكوبري الصراحة من لون شعري. بعد ما خلصت عملت اللون فحطيت الصبغة بتاعتي عشان تثبت فيه. حطيت الصبغة هي بتبقى جاية معاها علبة الأكسجين بتاعتها، أنا خلاص استعملتها يعني. بتبقى جاية معاها علبة الأكسجين بتاعتها والأنبوبة، ومعاها البالت بيبقى معاها. ده أنا عندي حمام كريم فاستخدمته، بس ده حلو جدا ماسك للشعر، أنا عايزة استخدمه لسه ما استخدمتوش. اهو حلو قوي. بعد ما بتخلصي الصبغه بتاعتك برضو بتحطي الاكسجين على الانبوبه بتاعت الصبغه وبتدهني بيها شعرك كله. وبتسيبيه حوالي نص ساعه، هو بيبقى مكتوب عليه جوه التعليمات اهي. ثواني معلش انا بس ماسكه الموبايل، التعليمات بتبقى مكتوبه هنا. بس طبعا كلنا اعتقد يعني كل البنات والستات عارفين الصبغه بتتعمل ازاي اهو. هي يعني الورقة دي عموما بتبقى مكتوبة فيها ثواني افتحها لكم.
دي بتبقى مكتوبة فيها التعليمات بتاعة الصبغة اللي انت هتعملي ايه. فانت بتخلطي يعني عموما الاتنين على بعض، وبتبدأي تحطي الأكسجين على الأنبوبة وتصبغي شعرك. بتسيبيه حوالي نص ساعة أو ساعة وتغسليه. بعد ما بتغسليه بنستعمل الماسك ده، بيخلي الشعر ناعم وطري حلو قوي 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 بتاع الصبغة ده. أنا جربت أنواع كتير من الصبغة، الغالي والرخيص. بصراحة ده حلو جدا، عجبني ومش غالي، بحوالي بينزل عليها عروض كتيرة يعني 40 50 في الحدود دي. يعني هو ده حلو قوي. انا بستحب اللون الصبغه ده بلد، بحبها جدا. فبنصحكم ان تعملوها، هتحسوا بتغيير جو. كل واحد طبعا بيختار اللون اللي على مزاجه. اللون ده بصراحه ما عجبش عليا، او يمكن ما عجبنيش. يعني انا متعوده دايما على البنيات، فانا قلت هسيبه شويه كده لان شكل كده موضوع كورونا مطول معانا. فانا قلت هسيبه شويه وبعدين هجيب اللون البني احطه بقى، بما انه كده كده فاتح شعري. فانا مش هجيب اكسجين، هستخدم الصبغه تاني زي ما هي على وشي. دي حاجه بتغيري بيها مودك. تلبسي لبس كويس في البيت. يعني كده تغيري المود بتاعك. نحط مانيكير، نحط ونمسح، يعني مفيش مشكله. الناس هتقول بتصلي مش بتصلي، بنصلي وكل حاجه، بس مفيش مشكله يعني لو حطينا نمسحه. يعني انا حاطه اللون اللون ده مش موجود عندي اصلا، ده انا عاملاه في البيت. انا عندي لون رمادي وعندي ازرق. جبت كده زي كراسات بصراحة، يعني جبت كراسة العيال. كراسة العيال طبعا مفيش مذاكرة ولا فيه باب، فجبتها عملت الاتنين على بعض، نقطتين من هنا نقطتين من هنا، فعملت بيهم اللون ده. تمام، بدأ اهو يروح من هنا اهو، شايفين؟ بدأ يروح عشان المواعين بقى طول النهار في المطبخ، والمواعين المواعين. ف تغيير يعني، غيرت مودي. نخش الحمام نعمل رجلنا. انا بعملها في البيت من زمان الصراحة. بوريكم الادوات اهو. دي بعمل رجلي ازاي. اول حاجة بحط مية تكون سخنة، يعني سخنة قوي بس رجلي تقدر تستحملها. طبعا كلنا عارفين ايه هي ادوات الادوات بتاعه الرجل، يعني اللي هي الفرشة اللي بندعك بيها. وانا ما انصحش اللي هو اسمه ايه، المبرد اللي بيشيل الجلد الميت ده. هو بيشيل كتير بس مش حلو يعني. ده احلى ان انت تصنفري رجلك كده جامد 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 مع اللي هو اصلا. لما تحط رجلك في المية السخنة، بحط في المية السخنة بحط فيها شوية شاور جل وخل. الاتنين مع بعض حلوين جدا للرجل، بيفتح الرجل والجلد الميت يتشال بسرعة. وعندي اللي هي البتاعة اللي هي بنشيل بيها كده الجلد الميت من هنا، هبقى احط لكم صورتها. الادوات هي بتبقى مع بعض كده، ادوات الباديكير. تمام، فبتبقى حلوة قوي. بتعملي بيها رجلك، بتنضفيها تبقى حلوة. عندك كريم مرطب بتستخدميه. في كريمات نازلة اللي هي بتبقى دم غزال اوريدي حمرا، فبتدي لون حلو. ما عندكيش، هتجيبي اي كريم مرطب عندك وتحطي من عند العطار نقطة دم غزال واحدة بس، تستخدميها عليه فوق الكريم وتخلطيهم مع بعض. حلوة جدا. تستخدميها على ايدك، على هنا كده، على رجلك، حلو. دي الحاجات انا بعملها. وفي حاجة تانية انا بقى دلوقتي بحبها قوي، اهي دي كده لوشي. طبعا انا امرأة عاملة زي كتير من الناس، بس طبعا دلوقتي قاعدة في البيت، فحاجة كده سريعة من وقت للتاني. لما بيكون عندي الصبغة دي بيجي معاها جلافز. تمام اهو، ده جوه يعني الكيس. انا استخدمت الصبغة، بس انا كان عندي عشان طبعا احنا في زمن الكورونا، فكان عندي الجلافزات اللي هي بتاعت الطبية دي، فقلت استخدمها احسن. دي هي الاستك. ثواني افتحها لكم اهو علشان ايديكي ما تتبهدلش. ده الجلافز بتاعتها. تمام، دي كده الصبغة. بالنسبة بقى كنا بنتكلم على الوش. طبعا من حين لآخر بعمل ماسك لوشي. الماسكات كتيرة معروفة، هبقى اعمل لكم فيديو تاني للماسكات الحلوة للوش. الفظيعة بقى
دي دي حاجة كده، وهم سحر يعني، بجد ده سحر. ده مفروض اصلا اعمله يعني اعمل ليه فيديو لوحده، بس مش خسارة فيكم. ده مفروض تعمل له فيديو لوحده، بس مش خسارة فيكم خالص. ده عبارة عن مية ورد. جايبة البخاخة دي من العدد بتاع المنظفات، موجودة في كل مكان. دي مية ورد، وجايبة اسمه ايه، لبان دكر. لبان دكر نقعاه في مية مغلية، يعني جايبة يعني بتاع 5 وحدات كده ولا حاجة. نقعاهم في مية مغلية، في كوباية مية مغلية. سبتهم من بالليل لتاني يوم الصبح، وقلبتهم طبعا كانوا دابوا، بيتصفوا، بحطهم على بعض هنا. ده بقى اول ما اصحى من النوم اروح جايه رشه على وشي. بصوا كده، هو مقفوله تقريبا من فوق، قافلاه. فبترشي على وشك، حطها في التلاجة تبقى ساقعه. طول ما انا رايحه وجايه الصراحه تشفش فش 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 على وشي. حلو جدا. المية الورد طبعا معروف فوائدها الكتيره للوش. وال وايه تاني، واللبان الدكر حلو جدا، بيشد البشره، بينورها كده، بيديها ضي، تبقى جميله. فاهمين؟ فدي بتبقى حلوه قوي. حاجات سهله وبسيطه، ممكن تغيري بيها المود بتاعك، بدل الزهق اللي احنا فيه والملل، انك تغيري مود يعني لون شعرك، ده تغيير حلو جدا. تعملي رجلك، تعملي ايدك، تحطي مانيكير. دي سهله قوي. مش هقولك بقى حطي ماسكات والكلام ده، لكن طبعا هو مطلوب لكن ممكن الكسل، لان معظمنا كسلان. فحلوة دي، تحطيها في التلاجة. احنا 24 ساعة واقفين في المطبخ. اغسلي وشك ورشي، اغسلي وشك ورشي بقطنة كده، وامسحي وشك على طول بمية الورد. يعني بعد ما تعملي، انا برش وبجيب منديل اطبطب بيه على وشي كده. ده انا عندي تونر بعمل بيه بالقطنة، واروح جاية ايه حاطة. قبل ما تنامي رشي منه، حطي فيه كريم مش مكلف خالص وحلو جدا. قبل ما تنامي حطي بنسينول، ده معروف طبعا، حلو قوي على الوش وعلى الايد، بجد رهيب يعني. فده كان بس كده، قلت اتكلم معاكم شوية عشان نتخطى الزهق اللي احنا فيه، بالنسبة للعناية بينا احنا بقى، مش بالبيت. يعني البيت لو حابين ان شاء الله اعمل لكم فيديو تاني عشان خاطر البيت والنظافة بتاعة البيت وكده. طبعا كلنا ما شاء الله علينا نضاف جدا، ودلوقتي طبعا البيت كله بقى زي الفل، مفيش مكان فيه مش نظيف، مفيش مكان فيه تراب. ده كان حبيت بس ان احنا خلاص بجد طاقتنا جابت اخرها، فقلت ان احنا نغير المود، نصبغ شعرنا، الحاجات دي كلها. اتمنى ان شاء الله كلكم تعملوا الحاجات الحلوة اللي انا قلتها دي وتستفادوا منها. يا رب دايما كده اقدر افيدكم. شكرا. لايك بقى وشير للبوست ده.